السلام عليكم، مساء الخير، مساء الأنوار، مساء الفل والورد والياسمين. نهاركم طيب، نهاركم زين. la vidéo تاعي توصلكم وانتم في احسن حال. عندي شوية حس، معليش. ربي يشرح لي صدري ويسر لي امري ويحلل عقده من لساني يا ربي. ان شاء الله كالعادة والعوايد وكما ولفتكم فيديو قصير. انا صراحة ما نحبش les vidéos طوال باش هكا نتوما ما تتقلقوش وتحاولوا تشوفوا لي la vidéo كامل. سبق ودرت لكم la vidéo اللي فات على مشترياتي انا، يعني تحضيرات للصيف ولا للعطله ان شاء الله وباذن الله. اليوم خرجت انا وليدي تحضيرات تاع العطلة لوليدي ان شاء الله. Et voilà، هذه هي. ان شاء الله يا ربي وليدي يلقى واش حابين. احنا مشينا لهاد le centre commercial Le Millénaire اللي bientôt ان شاء الله راح يقفل، c'est dommage. هاد le centre انا قدامي، يعني ما عندي ما نمشي، تقريبا قدام داري. Centre كبير بزاف وفيه كل شيء، يعني كي نروحوا ليه ما كان له نروحوا لحاجة واحدة اخرى، فيه كل لوازم l'essentiel. انا درت لكم بعض اللقطات parce que واش صورت la vidéo طويلة طويلة بزاف، وانا من الناس ما نحبش les vidéos طوال. Voilà، كنا درنا شفنا هو واش حاب، شرينا على حسب مقدورنا. انخفاضات ما كانش، يعني الاسعار غالية غالية لانه مازال وقت les promotions. L'essentiel درنا geste مع وليداتنا باش هكا يروحوا يديروا les vacances فرحانين. Et toujours هنا ال rayon تاع les maillots ولا les tenues algériennes، باش نقول لكم les survêts، les shorts، les maillots، كل شيء. 1 2 3 viva l'Algérie. حوايج ملاح ملاح بزاف بزاف بزاف. الله يحفظ الجزائر، يحفظ شباب الجزائر. هذه هي، كما سبق وقلت لكم نحاول نفرح وليدي بالشي اللي نقدر، وكما تشوفوا le prix راهو vraiment ماهوش raisonnable. يعني هذه هي وهذا هو. Toujours نقول لكم la vidéo تاعي توصلكم وانتم في احسن حال. نتمنى من الاصدقاء من الاحباب يشوفوا لي la vidéo كامل. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. نقول لكم دمتم اصدقاء، دمتم احباب. شكرا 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 لكل الاصدقاء اللي دعموني في les lives. هذه هي وهذه هي، هذا هو، pardon. نقول لكم عطلة سعيدة، عطلة جميلة. احنا مازال mais bientôt ان شاء الله. بالنسبة لتاع ال CEM كما نقولوا احنا ال collège راهو المفروض ça y est، اما احنا تاع ال primaire ما زلنا حتى le 5. يعني انا لحد الان les vacances تاعي ماشي باين لا وقته لا وين نروح، هي مجرد تحضيرات فقط. الله يقدرني، الله يقدركم، الله يسعد اولادنا، الله ينجحهم. Toujours نقول لكم مبروك الاهل ال sixième، مبروك الاهل BEM ال seconde، العقوبة لأهل الباك. الله يفرحكم، الله يسعدكم. نقول لكم السلام عليكم، à bientôt ان شاء الله.